السلام عليكم الاخوان والاخوات، كنتمنى تكونوا على خير وبخير وفي احسن الاحوال. المهم كنغبار عليكم. ايوا الحمد لله على كل شيء. المهم انا جيت نهضر في الحقيقة على هاد السيده، ما كنتش ناوية صراحة نهضر، ولكن الضجة اللي ناضت على هاد البنت ولا هاد السيدة اللي هي سميتها ساره، اللي كانت شاده عندها هاد السيدة مسكينه المسنة وتهلات فيها، لانها كانت غير في الزنقة وتهلات فيها مسكينه وبرت بها، دارت داكشي اللي قدرت عليه، داكشي اللي استطاعت. ماشي ساهل في الحقيقه، ماشي ساهل الحال انها تبر بها وتهتم بها ودير كاع داكشي اللي في خاطرها، ولكن المهم دارت داكشي اللي قدرت عليه حتى توفات السيده. معها 4 سنين دابا حتى توفات هاد امي السعديه، الله يرحمها ويوسع عليها ويرحم موتانا وموتى المسلمين جميعا يا ربي الحبيب، ويتجاوز عليها يا ربي. انا بعدا هاد السيدة اللي كنشوف سبحان الله كانها كانت دايرة شي حاجة زوينة في الحياة ديالها، لان فاش توفات كاع الناس ترحموا عليها وكاع الناس سمعوها، وحتى اللي ما كان سامع بها سبحان الله سمع بها، واللي كان كيعرفها انه تاثر، وكلشي كيقول راها توفات، راها توفات، سبحان الله العظيم. يعني وكلشي كيترحم عليها كانها داير شي حاجة زوينة في حياتها. هادشي العلم عند الله سبحانه وتعالى، اشنو هي ولا شنو الله اعلم، ولكن دارت شي حاجة زوينة لدرجة الناس كلها كتعرفها، الناس كلها ولات كترحم عليها، الناس كلها سمعت الاخبار، الناس كلها سبحان الله العظيم. يعني هذه حاجة زوينة صراحه، وحتى ومسكينه وشهدات قبل ما تموت، الحمد لله. المهم ناضت ضجه على هاد السيدة اللي سميتها ساره. انا ماشي كندافع عليها لاني انا ما كنعرفهاش صراحه، وما كان ما والله العظيم ما دايرش ليها حتى abonnée يعني صراحه، ولكن انا كنشوف ان بزاف الناس اللي كيهضروا لا ما كانش خصها، لا ما كانش تصور، لا ما كانش خصها. كاين اللي كيقولوا ان الادسنس مشى ليها لان زعما السيدة توفات زعما كدا راه كتبكي على قبل الادسنس. كاين اللي كيقول واش نتوما عالمين بالخبايا ديال الانسان؟ علاش كتحكموا على الانسان؟ علاش كتحكموا عليه؟ وكاين ناس كتقول كيقولوا ان حتى جمعيات قانونية حقا جمعيات غتدخل على الخط حقا لانها صورت السيدة حقا والسيدة كتموت وهادي وهادي. déjà كانوا ناس كيقولوا انها راه كتضربها، راه كيف ما قالت هي هادشي، قالت لكم انا صورت باش الناس يشوفوا انها راه توفات يعني قدامهم. ربما كون ما صورتش يقولوا قتلتها، شكون عرف؟ لان الناس هادو كاين الناس اللي فيهم سبحان الله واحد القمه ديال واحد السم ولا الحسد ولا الهضره، بنادم غير كيهضر غير كيهضر غير كيهضر، ما كيحطش، ما كيكونش عايش الدور، ما كيكونش فاهم بزاف الحوايج وغير كيهضر. ما نبقاوش عا كنهضروا، نشوفوا الجانب الايجابي ديال هاد السيده. الجانب الايجابي انها دخلتها من الزنقة وتهلات فيها. مهم انها دخلتها من الزنقه، راه كيف ما قالت هي ان صحاباتها ولا مرات خوها ولا ما قالت ما كاينش اللي عقل عليها. يعني علاش ما ناخذوش الجانب الايجابي؟ وما كانتش مسكينه كاع باغا تمشي لدار العجزة نهائيا. اذا علاش كناخذوا غير الجانب السلبي انها صورت انها صورت؟ شوفوا اي واحد كيقول هذا الكلام ويمشي يهز مرا من دار العجزة ويتهلا فيها ويبر بها ويدير ويصور ويصور، اولا مرا مسكينه ما باغاش تدخل دار العجزة مسكينه وراها في الزنقه، كاين ناس راهما في الزنقه، وسير جيبها وتهلا فيها وعومها ودير داكشي اللي قدرتي عليه. ما نقولش لك دير داكشي الطب، يعني دير داكشي اللي قدرتي عليه وصور، الله يسهل عليكم. علاش ما كديروش الخير وما كتخليوش الناس دير الخير؟ علاش كتكرهوا الناس في فعل الخير؟ علاش ما قدرتيش دير الخير؟ وغير اسكت، سد فمك واسكت، صافي. الناس تسد فمها وتسكت. دايرين عليها لايفات كيف ما قالت هي، دايرين عليها قال لك ما عرفت. المهم شي جمعيات، انا سمعت شي ناس حاطين شي بوستات ان كيقولوا شي جمعيات دخلت على هاد الجمعيات. فين كانوا باللي كانت امي السعديه في الزنقه؟ فين كانوا؟ وكاين عدد كبير من شكل امي السعديه دابا، فين هما؟ علاش ما كيدخلوش؟ كيدخلوا باللي حقا هي دارت ال live لان السيدة كتموت، زعما ما خاصهاش دير داك ال live. سبحان الله، شحال من عام وهي عندها؟ 4 سنين. 4 سنين ما بانش لكم السعديه، بانت لكم غير دابا حقا بلي توفات عاد بانت لكم. اي واحد هضر، سوا جمعيات سوا ناس سوا، خصهم يتقاو الله، ما يخلطش الانسان وكيهضر. الا غدير شي فعل الخير ديرو ديرو، ما نتسناش شي حاجة اخرى، نتسنى نهضر نعلق على واحد اخر. اتقوا الله، اتقوا النار ولو بشق تمره، قال الرسول عليه الصلاة والسلام. شق تمره، نص تمره، ربع تمره، نصدقو. قدرت ندير الخير في انسان ديرو. دابا هاد السيدة مثلا، الناس لا شي واحد بغى يدير الخير وشاف شنو وقع لهاد السيدة غيقول ما نقدرش. لا لقى شي مراة مصيبة في الزنقة غيقول ما نقدرش ندخلها، غيولي بنادم كيخاف. علاش؟ لانكم هضرتكم كثيره، هضرتكم كبيره. خليو الناس تفعل الخير، ما قادرينش ديروا الخير وخليو الناس دير الخير. اي واحد تاحت ليه الفرصة يدير الخير يدير الخير بصداقه، بكلمه طيبه، بابتسامه. غير ابتسامة في وجه اخيك صدقه. كاين الناس اللي بالخطرات بنادم يقول لهم السلام ما يرجعوش هذيك السلام. كاين بزاف د الحوايج اللي كيقدر الانسان، تبعدي شي اذى على الطريق، اي حاجة قدرتي ديريها ديريها. اي حاجة اي حاجة اي حاجة اي حاجة مزيانه يديرها الانسان. بالك واحد القط يعني مسكين محتاج اكل، محتاج، عطية. راه كاين ناس، مراة دخلت في النار في هره، هادشي قريناها، يعني راه كنا قارينها، في هره دخلت للنار لانها ما عطاتها تاكل، ما خلاتها تمشي تاكل الزنقة طلقها. وكانت امراة باغية عطات الكلب يشرب وقالوا انها دخلت الجنه، الله اعلى واعلم. ولكن المهم ان الانسان يدير الخير قد ما امكن، في حيوان، في انسان، في اي حاجة، اي حاجة قدر الانسان يدير فيها الخير يديرها. اي حاجة، اي حاجة، غير كلمة طيبة قولها الانسان، قولي كلمة طيبة. ان ديك الكلمة الطيبة كتخلي داك الانسان سعيد، في عوض انك تقولي واحد الكلمة فيها السم كتخلي كاين شي كلمة كتحفر الانسان مسكين في القلب ديالو، كتهبطوا للاسفل، الاسفل مسكين ديال الارض، كيمرض فيها مسكين. وكاين الانسان كلمة طيبة كيفرح. علاش حنا ضروري نقلبوا بين نحفروا البنادم، نقلبوا فين نطيحوها، نقلبوا فين نصيفطوا السيدة للسجن ورغم دارت غير الخير؟ علاش؟ اتقوا الله، حشومه والله الا عيب. كتخليو الناس انها ما ديرش الخير، كيولي بنادم كيتهرب. لا درت هادي غادي يوقع لي وغادي يوقع لي، ولا درت هادي غادي يوقع لي، لا غنمشي للحبس، لا غنمشي لكذا، لا غنمشي. حشومه والله عيب. صافي السيدة دارت خير، ممكن دارت اخطاء، حتى واحد ما معصوم من الخطا، حتى واحد ما معصوم من الخطا، ولكن هادشي اللي كاين، يعني دارت داكشي اللي قدرت عليه. ما نقولش دارت داكشي 100%، ولكن دارت داكشي اللي قدرت عليه. راه كاين ولاد وما بروش بامهاتهم وابائهم، كاين بنات وما بروش بالامهات ديالهم والاب ديالهم. يعني داكشي اللي قدرت ديرو السيدة دارتو، داكشي اللي قدرت عليه. المهم انها دارت حويجات زوينين وعاونت هذيك السيدة. يعني نشوفوا من هاد الجانب، ممكن انا درت مع اخطاء، ممكن انا درت، ولكن السيدة فاش كتشكرها مسكينه لدرجة انها كتعنق فيها وكتعاود، كتعنق فيها مسكينه وكتعاود. كيفاش كتعنقها؟ لدرجة كتجرها من شعرها مسكينه. انا خديت هاد اللي في التصويره، انا خديتها وحطيتها، شوفي كيفاش كدير ليها مسكينه. هادشي في الاخر ديالها وكيفاش كدير ليها. واحد الوقيته جرتها من شعرها وكتبوسها مسكينه، يعني راها كتبر بها. راه ما يمكنش انسان غيدير لك بهذاك الحضن وبهذيك الشوفه وبهذاك غير هكاك، راه ما يمكنش، ما يمكنش حتى غدير ليه حوايج خايبين وغادي يعاملك هكاك، مستحيل. يعني اي واحد كيقول شي حاجة اتقوا الله، يعني خذوا من واحد النسب، من واحد الجانب اللي هو زوين، خذوا من جانب اللي ان هذيك السيدة دارت ما يمكن، داكشي اللي قدرت عليه، داكشي اللي قدرت عليه. ما كنقولش لكم دائما كيف ما كنقول، ما يمكنش انسان كيدير 100% واحد الحاجة زوينة. دائما كلنا اخطاء، كلنا عيوب، كلنا هادشي كلنا كنديروه، ماشي كلشي، ولكن انسان كيكونوا فيه الحوايج الزوينين حسن اكثر، فهمتي؟ اي واحد، حتى واحد، اي واحد كيخطا، ولكن المهم دارت حويجات زوينين، شفنا حويجات زوينين. لا اله الا الله، الله يهدينا. ويهديكم ويهدي الجميع يا ربي الحبيب لما يحبه ويرضاه. الله يرحم هاد السيدة ويرحم موتى المسلمين جميعا يا ربي الحبيب، والله يجازي هاد السيدة ساره خير الجزاء ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.